سيداتي اوانسي سادتي، انطلاق la Ligue des champions تاع الجلبان. Bon، شو كيدير فطور؟ الجلبان مرقة، راه في الكوطة حاب ياكل. واش كيدير فطور؟ جلبان باطاي، راه قدامك حاب ياكل. صغير بارد نسينا الجلبان، ولا انا تقول لي وجاب لنا كونتيني تاع الجلبان. واش كيدير لنا فطور؟ الجلبان يكون شهري قدامك وحمل. واش كيدير فطور؟ جلبان مقلي، جماعة جدوك نحط لك جلبان مقلي اللي فخيتات وما فهمتش بطل قليه. ماشي كي داير فطور؟ جلبان مشوي على الجمر، جلبان مشوي على الجمر ملفوف، هذا ما فهم ملفوف les côtes هادو ما يتشويو جلبان، هذا ما جلبان مشوي على الجمر. ماشي كي داير لنا فطور؟ البيتزا، زي البيتزا بالجلبان، ها بيتزا بالجلبان، طليان وما كانش بيتزا بالجلبان، راهي قدامك وحمي. ماشي كي داير فطور؟ جلبان à la chandelle، راه قدامك في الكوزينة حامي يكون، ها جلبان à la chandelle، jamais سمعت بها جلبان à la chandelle، غادي نخرج من عقلي انا. جلبان à la chandelle، جلبان à la chandelle. Bon، شنو كيدير فطور؟ جلبان échancré، راه قدامك في الكوزينة حامي يكون، جلبان échancré. غادي نروح انا، غادي نهجر المصري، غادي نهجر، غادي نحرق في سنين تاع مقلاوه ولا في الباسينه الزرقاء تاع الطش. C'est bon، ما غادي نهجر البلاد. الا عجبتك la vidéo ماذا بيك دير j'aime وتبارطاجي، ماذا بيك اللي يدير لي j'aime، je l'aime، je l'aime vraiment، je l'aime. La page تاعي طبسي لوبيا، صفحة رسمية فيسبوك تاعي حمداش حمزة، la chaîne تاعي يوتيوب طبسي لوبيا، كاين تحت abonner بالاحمر دير abonner، انستغرام تاعي طبسي لوبيا تيغي بالويت.